السلام عليكم الاخوان. بالنسبة اليوم جيت ان شاء الله باش نشارك معكم الكتالوج الجديد ديال شركة دوليدول، تشكيله جديدة ان شاء الله كما غتشوفوا معايا. هذه البداية ديال الكتاب ديالنا، الكتالوج ديالنا كيف ما كتشوفوا معنا. هذا العام ان شاء الله كاين رشيد الوالي ورشيد رفيق. مباشرة كندخلوا للصالون 5 بصمة ماستر 45. حاليا هذا هو اللي كاين top حاليا في دوليدول. كيتبعوا ال clé dorsale 55. الاثمنه ديالهم هذا وينسور Pro Max، هذا Bio Energy حتى هو 5 بصمات، هما الاثمنه ديالو. هذا وينسور Expert ديال الحريفيه اللي كيخدمو به الحريفيه. هذا سوبر 33، هذا هو اللي كان داير ضجه بزاف. عندي الحلة الجديدة ديالو، هذا هو الاصلي سوبر 33. هذا الماستر 35 HR 35، هذا الاثمنه ديالو. هذا ال clé dorsale العلامة الزرقاء، هذا حتى هو غيدير واحد الضجة. هذا الماستر HR 25 25، هذا الثمن ديالو زوين وال qualité ديالو مزيانه. هذا ال clé dorsale XD 23 5 بصمات. ال clé dorsale HD 23 5 البصمات. Power Dorsal 5 البصمات حتى هو. هذا واحد التشكيلة جديدة اللي خرجوها دابا حاليا، 4 البصمات، فيه double face، يعني جهة قاصحة وجهه رطبه، يعني فيه double confort. هذا الدلتا 3 بصمة. هذا Sublime Plus الثمن ديالو هو هذا، يعني كل موديل والثمن ديالو في الخلف ديالو. هذا برينسيار HD 2 بصمات، هذا الثمن ديالو. هذا ماريا بصمة وحدة، الثمن ديالو. من بعد غادي ندخلو la gamme ديال الرسول. هادو بوصانو clé dorsale، تا هو تلقاو فيه تشكيله جديدة. كاين هاد ضيافتي، كاين Bio Energy l'hybride، سداري الريشة، الناس اللي ما عندوش مع الثقل كان عندهم سداري الريشة. كاين هاد 4 كازين، هذا حتى هو مخير tendance. هذا فيه الكاش كيتصبن وكيرجع بالسلسلة. هاد Glamour هذا غيدير ضجه حتى هو. علاش؟ لان الثوب ديالو anti-tache كيف ما كتشوفوا معايا، الثوب ديالو كيتمسح. هذا ديال بوصانو، هاد الموديل حتى هو تابع البوصانو راحتي. كاين روعه وكاين مذهلة 3 نجمه. هادو ديال l'éponge la mousse بالثوب piqué. هادي تشكيله جديدة ديال ال matelas clé dorsale، هادو الثوب جديد ان شاء الله. يعني هاد العام كاين واحد modification في ال matelas كاملة، كاع المشاكل اللي كانوا كيعانوا منها الناس تحلات الحمد لله. هادي Promédical، من وراها Bio Energy hybride، هادي اللي كتقسم على جوج. هادي Extra Fresh Sportec، هادي سومينيكير. كاينه 4K pure. الناس اللي عندهم مشكل ديال الحساسية كنعطيهم هذا الموديل هذا. كاين هاد ال Therapedic، هادي حتى هي غدير ضجه حاليا، الناس اللي باغيين يكتشفوا الماطله ديال l'hôtel. وكاين هي وهاد Sealy Posturepedic. هادي Adaptiva، الموديل جديد Windsor Prince Air الغنية عن التعريف. Maria Medical حتى هي دابا دايرة ضجة. Maria Original، هادي كاليفورنيا. كاينة Salome Flora، هادي la gamme normale. دابا المخاد الجداد اللي غادي يكونوا هاد العام هما هادو. كاين سومينيكور، كاين Promédical، Bio Énergie، Extra Fresh. كاين هاديك ال Windsor جديدة، هاديك Adaptiva حتى هي، Prince Air، Maria و Concorde Duo، يعني اللي فيها جوج، كل خدية فيها جوج. وبالنسبة للناس اللي بغاو يكومونتي عندنا في ال site ديالنا alloconfort.ma، كتدخلوا ال site ديالنا كيف ما كتشوفوا فيه كاع les catégories، ها هما الماطلات، كاين الصالون وكاين المخاد، المخاد ديال la mousse ومخاد ديال ال fibre. الا بغيتو تكومونديو يعني مباشرة من الواتساب، هاد الزر هذا اللي كيطلع لكم هنايا في الواتساب راه يمكن لكم تراسلوني مباشرة على الواتساب. كيف ما كتشوفوا معايا يعني كاين بزاف الموديلات وكاين بزاف ديال السلعة، واهم حاجة عندنا هي ال qualité، الا ما كانش qualité راه ما نبيعش لك.